السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور مزيانه؟ كنتمنى من الله انكم تكونوا في افضل حال. اليوم جيتكم بفلوق جديد وفي فيديو جديد ان شاء الله. كما عودتكم كما العاده، هو الواحد الانسان يخرج للبحر، لان البحر كما كتعرفوا بان الفوائد التي التي لا تعد ولا تحصى. من هذا المنبر كنحييكم، كنحيي البنات كاملين، سواء اللي ما دخلش عندي القناه وسواء اللي جديد وسواء اللي ماشي جديد، فعلى الف مرحبا. نتحدثوا شويه على البحر، لانني بحكم انني انا الصراحه الحمد لله اللهم لك الحمد كنجي للبحر، لانني كنلقى راحتي فيه. من لا يرتاح في البحر، لان المعظم منا الا ما كانش كيرتاح في البحر الا وفيه شي حاجه، هذه كونوا على يقين قسما عظما. البنات، الانسان اللي ما كيبغيش البحر يعرف باللي ان اما ممسوس او ان السحر اللي كيخلي انه ما كيقودوش للبحر، لان بالبحر فيه المنافع التي لا تعد ولا تحصى. كنعرفوا باللي ان البحر فيه الاملاح، والاملاح فيه الاملاح التي لا تعد ولا تحصى، الاملاح المعدنيه. كنعرفوا باللي ان هو غني بالاملاح اللي سبحان الله الجن اللي ما كيبغيهاش وما كيحملش حاجه سميتها الملح، لان الملح كيكون موجود في البحر بزاف وفيه واحد الطاقه ايجابيه، وهو ما كيبغيش ديك تجديد الطاقه، هو كيجلب لك الاكتئاب، كيجلب لك بزاف د الحوايج. الصراحه انايا بحكم التجربه